السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم وليد جيمر. طبعا هذا الفيديو نلعب فيه Roblox Enemy Tycoon. ولا تنسوا تحطوا لنا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد وكل شيء ننزله. طبعا هذا الفيديو نلعب فيه بشخصية ساسكي. للي ما بيعرف ساسكي هو من انمي ناروتو. شوفوا هذا هو ساسكي، فعل عين الشارنجان وعينه الثانية هاي، وهذا الجون انمي Hunter x Hunter. للي ما بيعرفوه يتفرج عليه لانيته انمي حلو. ولوفي كمان انمي حلو. شوفوا هدول هلا بوقف عليهم بموت. لا جوكو من انمي Dragon Ball Super، هذا حلو حلو. حتى هذا من انمي ناروتو ما بعرفه، هذا من نفس الانمي هو لوفي. زورو، تودوروكي ما بعرفه تودوروكي. فيجيتا من Dragon Ball Super. وهلا لنحاول نبلش بداية سريعة. بدي اطير مثل الطيارة. من اين طيارة؟ هاي طيارتي اشتريها ما عندي. هون لا اشتري سلاح معي، ما معي شد معي. بحسن نشوف من هون 300 600 900 صاروا 1000 وشوي. هاي 90 صاروا 1100 1200 1300 هاي 1400 لا صرنا 1700. اشترينا هاي ليش ما معه؟ شلون جمع لك 2000 يا 1500. اشو هاد؟ هدول بيضربوا فيهم النينجا. هذا سلاح، تعالوا نقتله. نا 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 نا. مريم ميريم مريم. أح من ضربي. تعال نجرب دور تاني. واقف stop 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 stop. ما تحسني هلا بتنشال ال shield من ضربي. أنا صرت أقوى واحد. من ضربي بقتل. سجلوا لي اسمي بالأوائل. شد كان معي بالله؟ لنلعب معنا. بدي أوصل للطابق الثاني. لا لا اشتري أجهزة قبل أين لا أوصل للطابق الثاني. إذا بدي أوصل للطابق الثاني هلا مطول، ما بيكون معي مصرات أبدا. لا اشتري شيء. ونحاول نشتري هاد السلاح. مع إذا هذا بيموت بضربي معناتها التاني كيف من دقرة بيموت هداك معناتها. لناخد المصرات. هلا بدنا نجمع. شو صار معي؟ لسه 600. يلا على السريع. ها 500، هات 100. ها هاي الطاقة اللي أنا كنت عم استناها. طلعوا ما بتنزت، في منها بتنزت بالطابق الثاني. أنا كتير كتير متحمس للطابق الثاني. جيتك، لا تهرب. wow، لابس تيشيرت ناروتو، أنا كمان كنت لابسه بأول فيديو، يمكن التاني فيديو كمان. لك موت موت دي بقى دي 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 دي. بتقوم ابلع، قوم وكل اخر ضربة عندك اياها. إيه تمام، بقتلك، بس اقتلك وتمام اتركك، ما في داعي للهروب. بقتلك برجعك على بيتك على السريع، اصلا انت ببيتك. قال يعني طورت، انا ما بحسن ادخل لعندك انا، لاني ساسكي صرت الاول عليهم كلهم. يا الله ما في مهارات، في عند جون مهارات، اسلحة فيهم مهارات اسطوري. هاي تروك تروك، ما بصير تاخد اغراضي. بدي ياخد اغراضي بموت. كيتنا نلحق نصير بالطابق الثاني. هذا الفيديو طلع. نحاول ندخل لعند جون إذا بين شيء كويس. لا لا استنى. نا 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 نا. ابلعي. ها لا، من لوفي جاييكي. تعال هات هات. الناس ما بقى بيحترموه ساسكي. أظن انتهى صلاحية ساسكي ولا شو؟ Ultra Alpha Dropper، هذا ألفا اللي بعده. لحاول أوصل للطابق الثاني. سكر عندي ده لسه 2500 بظن. لنروح لهون نشتريه. بعد ما أخدناه نروح لهون اشتريناها. لازم نحاول نشتري أجهزة أكثر من الأشياء. ما شاء الله المصاري عنا عم تمشي كويس. فلذلك لا اطلع لبرا شوي، نطلع قوتي. صوت قوي ولا لا لسه؟ والله العظيم ما كان قصدي، كان بدي اطلع على شكلك. استنى، اصلا انا قتلت حالي، ليش عبالي استنى؟ طالع من دون سلاح، ها شفتوني؟ ها رايح لعند ناروتو. انا ساسكي، يعني لازم يكون team. ناروتو hello. Hello. والله العظيم يعني دانا هذا صبي. هنشتري ال alpha dropper. وبس هذا كان فيديو اليوم، أتمنى عجبكم. لا تنسوا تحطون like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد وكل شيء لنزله. ومع السلامة.